الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن لله سبحانه وتعالى نعما كثيرة وآلاء شاملة كاملة، وإن أكبر نعمة لله سبحانه وتعالى هي نعمة الهداية. اللهم لولا أنت لما اهتدينا. نعمة الهداية إلى القرآن، نعمة الهداية إلى الإيمان، نعمة الهداية إلى الإسلام. فالحمد لله على الإسلام، والحمد لله على الإيمان، والحمد لله على نعمة خاتم النبيين صلى الله عليه وسلم، والحمد لله على الهدي المحمدي والأسوة الحسنة. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله. اللهم لك الحمد كما تحبه وترضى. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد أن ترضى، ولك الحمد في الآخرة والأولى. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. عباد الله، إن الشريعة التي منحها الله سبحانه وتعالى إيانا هي شريعة سمحة سهلة بيضاء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وإن هذه الشريعة لا إفراط فيها ولا تفريط ولا فيها أي تطرف، إنما هي شريعة معتدلة، شريعة عدل وإنصاف وسماح. فاغتنموا هذه الشريعة، فاغتنموا أحكام الله سبحانه وتعالى، واغتنموا حدود الله سبحانه وتعالى، فإن أوامر الله كلها عدل وإحسان وإيتاء الحقوق. وإن ما نهى الله عنه، وإن مناهي الله محارم الله كلها فحشاء والبغي والمنكر. فالله سبحانه وتعالى لم ينهكم إلا عما يجب عليكم اجتنابه، ولم يأمركم إلا بما يجب عليكم امتثاله. فاشكروا الله سبحانه وتعالى على نعمه، واتقوا الله حق تقاته، ولا تتبعوا خطوات الشيطان، فإن أعرضتم عن شريعة الله فقد أعرضتم عن ذكر الله، فقد أعرضتم عن ذكر الله. إن أعرضتم عن الأسوة الحسنة فقد انغمستم
في الظلمات والشهوات. فعليكم عباد الله بالشريعة المحمدية والأسوة الحسنة النبوية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا بالآيات منه والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اجعل صلواتك ورحمتك وبركاتك على سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين محمد عبدك ورسولك إمام الخير وقائد الخير ورسول الرحمة. اللهم ابعثه مقاما محمودا يغبطه به الأولون والآخرون. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأخذهم علي رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. وقال صلى الله عليه وسلم: خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. عباد الله رحمكم الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا وأقيموا الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.